يعطيك الصحة. C'est un tour صغير على كل حال. راكم تشوفوا في يدي كان مشوار على كل حال. يهضر من نفسه le tour، ما نهضرش بزاف. ايوا. فؤاد لو يشوف ما تزعفش بزاف الا شفتي. نحيوه في مونريال. نحيوه على كل حال. كريمة نشفي انتيا بالك نشفي انتيا. ايه والله غير راحت صح. كاين بزاف اللي يقول لك بلي المشوار خبيتها هنا ولا خبيتها هنا ولا. راح نعاود لكم le tour هذا بالسكر. الى انا وجدت السكر، انا جبته معايا على كل حال. بالك ان شاء الله ربي يخلي هذا البرنامج ليلة النجوم سكر عند الجمهور. ها؟ ديري يدك هكذا، ديري يدك هكذا. ميكروفون ميكروفون ايت حميد. ما كانش سكر. هاو السكر. ما تخافيش بصح. هاو السكر. حاجة بسيطة يعني هدية للجمهور. يعطيك الصحة. هذه حاجة بسيطة. يعطيك الصحة، شكرا لك. دائما انت تسعد الجمهور نتاعك بالهدايا والمفاجآت هذه. شكرا لك.